بالسم. قلنا أن المسلمين متفقون على ما يستقرأ من مصادرهم في الحديث والسيرة أن النبي الأعظم صلى الله عليه وآله ما مضى إلا شهيدا مسموما، إلا أن من ينتسب إلى الإسلام افترقوا إلى فرقتين: فرقة قائلة بأن زمرة النفاق التي هي من هؤلاء الأربعة الذين سميناهم هي التي قتلت النبي صلى الله عليه وآله. أما الفرقة الأخرى فهي التي تزعم أن القاتل كان امرأة يهودية تدعى زينب بنت الحارث وتلقب كذلك بعبده، وكانت قد دست السم إلى النبي صلى الله عليه وآله قبل 3 سنين من رحيله. وقد تبين لنا بالأدلة والبراهين والمناقشات والإيرادات أن هذه النظرية الثانية إن جوزنا تسميتها بالنظرية لا يمكن التسليم بها، لأنها تقتضي الكفر بنبوة خاتم الأنبياء صلى الله عليه وآله. إن سلمنا بأن امرأة يهودية قد استطاعت بالفعل قتل النبي صلى الله عليه وآله بعدما تقدم منها من قول صريح أنها إنما أرادت بدس السم إليه اختبار حقيقة كونه نبيا، هل أنه نبي أم ملك؟ إذا سلمنا بهذا فهذا يقتضي منا الكفر بنبوته، لأنه قد تبين حقا وصدقا أنه قد مات من أثر هذا السم. فاكتشفت اليهودية ومن وراءها إلى يومنا هذا أن النبي الأعظم والعياذ بالله لم يكن نبيا. ثم لما جلنا في الروايات العديدة التي رواها أهل الخلاف في شأن حادثة سم النبي والتي أرجعوها إلى يوم خيبر، وجدنا هذه الروايات تنتهي إلى امرأة متهمة بقتل النبي وهي عائشة بنت أبي بكر، وهذا أول قادح فيها. ثم وجدنا بالإضافة إلى هذا أن هذه الروايات فيها ما فيها من التضارب والتهافت مما يجعلنا لا نسلم بصدق هذا المنقول أو بصدق هذه القصة. ثم اكتشفنا أن هنالك مادة غريبة قد وضعتها عائشة ومن معها في الفم الشريف للنبي الأعظم صلى الله عليه وآله في أواخر أيام حياته، وبالتحديد في اليوم الذي سبق استشهاده أي يوم الأحد. ثم بعد ذلك تدهورت صحة النبي صلى الله عليه وآله كلية تدهورا مفاجئا ومتسارعا، مما يرجح أن هذه المادة الغريبة والتي زعمت عائشة أنها كانت لدودا أي كانت دواء لمرض ذات الجنب أو ذات الخاصرة، ما كانت هذه المادة إلا مادة سمية في الواقع، خاصة أن النبي صلى الله عليه وآله قد نهى عن أن
توضع هذه المادة في فمه. ثم ذكرنا الروايات الصريحة عن الأئمة الأطهار عليهم الصلاة والسلام التي نصت على أن عائشة وحفصة قد دستا السم للنبي صلى الله عليه وآله بأمر من أبويهما. قد وعدنا في الليلة الماضية أن ندفع في هذه الليلة بعضا من الاعتراضات والشبهات التي قد تعلق في بعض الأذهان تجاه أو حول هذه الحقيقة. الاعتراض الأول قد يأتينا من الطريقين إنجاز التعبير، أي من طريق أهل الخلاف ومن طريق بعض الغافلين من المنتسبين للتشيع العظيم. يقول أهل هذا الاعتراض أنه كما أنتم سقتم روايات تنص على أن أبا بكر وعمر وعائشة وحفصة قتلوا رسول الله صلى الله عليه وآله، فلدينا كذلك روايات منقولة عن الأئمة الأطهار عليهم الصلاة والسلام فيها أن النبي صلى الله عليه وآله قد قتل من أثر سم المرأة اليهودية في خيبر. فما بالكم أخذتم بتلك الطائفة من الروايات وأهملتم الطائفة الثانية؟ لم لا تأخذون بالطائفة الثانية؟ ماذا جاء في الطائفة الثانية؟ جاء فيها حديثان كلاهما مرويان في كتاب بصائر الدرجات للصفار عليه الرحمة. الرواية الأولى والثانية كذلك كلتاهما عن الإمام الصادق صلوات الله عليه. يقول في الرواية الأولى: سم النبي صلى الله عليه وآله يوم خيبر فتكلم اللحم فقال: يا رسول الله إني مسموم. فقال رسول الله صلى الله عليه وآله عند موته: اليوم قطعت مطاياي الأكلة التي أكلت بخيبر، وما من نبي ولا وصي إلا شهيد. الرواية الثانية أيضا في نفس المصدر بسنده عن عبد الله بن ميمون القداح عن أبي عبد الله عليه السلام قال: سمت اليهودية النبي صلى الله عليه وآله في ذراع. قال: وكان رسول الله صلى الله عليه وآله يحب الذراع والكتف ويكره الورك لقربها من المبال. يكره أن يأكل من الورك من البهائم أجلكم الله لقربها من المبال. قال: لما أوتي بالشواء أكل من الذراع وكان يحبها فأكل ما شاء الله، ثم قال الذراع: يا رسول الله إني مسموم، فتركه وما زال ينتفض به سمه حتى مات صلى الله عليه وآله. لما لا يمكن الأخذ بهاتين الروايتين وترك سائر الروايات الأخرى
التي قدمناها بالأمس والتي نصت على أن القاتل أبو بكر وعمر وعائشة وحفصة؟ الجواب: ناهيك عن أن تلك الروايات وردت من طرق مختلفة وعن أكثر من إمام صلوات الله عليهم أجمعين، وناهيك عن شهرتها، فإنه نفس الذي قدمناه في الليلتين الماضيتين من إشكالات لا تسمح لنا بالأخذ بهذه القصة، قصة ما جرى في خيبر من سم النبي، وأن النبي بالفعل تناول السم ثم نطق اللحم وقال إني مسموم إلى ما هنالك، وطال ذلك وما زال ينتفض به سمه إلى أن مات، وقلنا هذا كان غير ملاحظ على النبي طوال 3 سنين من عمره الشريف. كل هذه الإشكالات تتوجه كذلك إلى هاتين الروايتين، وأهم إشكال هو الذي ذكرناه من أن الأخذ بهذه القصة وروايات هذه القصة يقتضي الكفر بنبوة خاتم الأنبياء صلى الله عليه وآله. إذن لا بد من ترك هاتين الروايتين. زين، هل هنالك مرجح آخر يدفعنا إلى الأخذ بالروايات الشريفة التي جاءتنا ونصت على أن من سمى النبي عائشة وحفصة بأمر من أبويهما، وترك الروايات الأخرى أو الروايتين هاتين اللتين نصتا على أن التي سمت هي المرأة اليهودية؟ هل عندنا مرجح آخر؟ نقول نعم. راجعوا أنتم علم الأصول، وفي باب التعادل والتراجيح، في هذا الباب ماذا ندرس وماذا نتعلم؟ كيف إذا وقع تعادل بين الأدلة كيف نرجح؟ كيف نرجح؟ يعني جاءتنا رواية عن المعصوم عليه السلام، وجاءتنا رواية أخرى عن المعصوم كذلك عليه السلام، وما بينهما تناقض مثلا أو تباين أو تضاد، فكيف لنا أن نجمع أولا إن أمكن الجمع، وإن لم يمكن الجمع وبقى التضاد أو التناقض على حالهما، فكيف نرجح؟ بأي الروايتين نأخذ، ومن أي الطائفتين نأخذ ونعتمد عليه؟ هذا الأمر علمنا إياه أئمتنا أنفسهم صلوات الله عليهم. قالوا لنا وبينوا لنا أنه إذا جاءكم خبران متعارضان من قبلنا تفعلون كذا وكذا وكذا حتى تحلون هذا التعارض، وتأخذون مثلا بهذا الصنف من الروايات وتتركون الباقي، تتركون ما يعارضه، لأن هذا الذي يعارضه قد يكون مكذوبا عليهم، قد يكون منحولا عليهم، قد يكون السبب في صدوره عنهم التقية، خاصة في مثل هذه الموارد. قد يكون الإمام قد قال أمرا على سبيل التقية اتقاء للظالمين، فيقول قولهم حتى يدفع عن شيعته القتل،
قد يكون الصادر عنهم هذا قد قيل على سبيل المحاكاة، قد يكون الذي وصلنا عبر بعض من الوسائط العامية. يعني نحن نجد من جملة الرواة عن الأئمة الطاهرين عليهم الصلاة والسلام بعضا من أبناء العامة، بعضا من أبناء الخلاف، وكان بعضهم ثقات للعلم. يعني بعض أصحاب الإمام الصادق عليه السلام الذين يروون عنه كانوا ثقات في أنفسهم، بمعنى أنهم ما كانوا يكذبون، لكنهم كانوا مخالفين، وكانوا يترددون على الإمام على نحو ما يترددون على من؟ على أبي حنيفة ومالك ومن أشبه، يعتبرون الإمام الصادق مجرد واحد فقيه. فهؤلاء كانوا بدورهم ينقلون عن الإمام أشياء، وهذه الأشياء وصلت إلينا. فنلاحظ ها هنا لما يأتي خبر عن الإمام عليه السلام بتوسط أحد من الرواة المخالفين، فإننا ماذا؟ نتريث، نتثبت أكثر، نهتم، نلاحظ المسألة قبل أن نقع في إشكالات. هنا في هذا البحث لدينا طائفة من الروايات تقول أن الذي سمى النبي عائشة وحفصة وأبويهما، هذا الذي ذكرناه بالأمس. ولدينا روايتان ها هنا في مصدر واحد بطريقين عن الإمام الصادق عليه السلام أنه لا، الذي سمى اليهودية، الذي سمى النبي هو المرأة اليهودية، وعين القصة التي ذكرها أهل الخلاف وذكرتها عائشة، عين القصة إذا تلاحظ ماكو خلاف في المضمون، ليس ها هنا اختلاف في المضمون. فماذا نصنع؟ نصنع الذي علمنا إياه الإمام الصادق عليه السلام نفسه. هنالك خبر معروف مشهور معتمد معتبر مقبول عند العلماء، معمول به عند العلماء إلى يومنا هذا، وهو الخبر الذي يسمى بخبر عمر بن حنظلة. رواية طويلة موجودة في الكافي الشريف. عمر بن حنظلة كان يسأل الإمام عليه السلام عن جملة من المسائل، منها هذه المسألة أنه إذا جاءنا الخبران المتعارضان فماذا نفعل؟ إذا جاءنا الخبران المتعارضان عنكم فماذا نفعل؟ يقول عمر بن حنظلة للإمام الصادق عليه السلام: قلت فإن كان الخبران عنكما مشهورين، كلا الخبرين مشهورين، قد رواهما الثقات عنكم، ماذا نفعل؟ مع أنه ينبغي أن يلاحظ أنه نحن في هذا المقام لسنا في تعارض بين خبرين مشهورين. لاحظوا شهرة الأخبار التي قدمناها بالأمس أكثرها تنزلا، نحن نقول تنزلا لنفرض أن الروايتين اللتين بيدنا هاتين عن بصائر الدرجات مشهورتان، لنفرض هكذا حتى نجعلها في مستوى من القوة يقابل المستوى الآخر، حتى نقدر نقول أكو تعارض. تنزلا نقول: فإن كان الخبران عنكما مشهورين قد رواهما الثقات عنكم، ماذا نصنع يا ابن رسول الله؟ قال: ينظر، شوف تنظر جيدا، فما وافق حكمه حكم الكتاب والسنة وخالف العامة فيؤخذ به، ويترك ما خالف حكمه حكم الكتاب والسنة ووافق العامة. شوف المرجح شلون؟
عندك خبران متعارضان عن الإمام الصادق أو الإمام الباقر أو أي من الأئمة عليهم السلام، أو عن إمام وإمام. شنو الحل؟ الإمام يقول لك شوف الذي يوافق الكتاب والسنة ويخالف العامة، شوف المخالف للعامة فخذ به، واترك الذي يخالف الكتاب والسنة ويوافق العامة. الآن بالنسبة إلى هذا الحديث المزعوم عند أهل الخلاف أن التي سمت النبي امرأة يهودية، إذا أرجعناه إلى الكتاب والسنة يقبله الكتاب والسنة أم يأباه؟ يأباه الكتاب وتأباه السنة. قلنا التسليم به يقتضي ماذا؟ الكفر بنبوة خاتم الأنبياء صلى الله عليه وآله. زين، أيهما يوافق العامة وأيهما يخالف العامة؟ الأخبار التي بيدنا التي تقول إن من سمى النبي عائشة وحفصة بأمر من أبويهما، هذه الأخبار توافق العامة أم الخبر الذي يقول الذي سمت النبي امرأة يهودية؟ هذا الخبر الثاني هو الذي يوافق العامة. الإمام عليه السلام يقول لك هذا أنت ترك، خذ بما خالف العام. فيؤخذ به، ينظر فما وافق حكمه حكم الكتاب والسنة وخالف العامة فيؤخذ به، ويترك ما خالف حكمه حكم الكتاب والسنة ووافق العامة. زين، عمر بن حنظلة يقول: قلت جعلت فداك أرأيت إن كان الفقيهان، يعني الفقيهان من الشيعة، عرفا حكمه من الكتاب والسنة ووجدنا أحد الخبرين موافقا للعامة والآخر مخالفا لهم، فبأي الخبرين يؤخذ؟ يعني عندنا خبران كلاهما إذا أرجعناهما إلى الكتاب والسنة وجدناهما يوافقان الكتاب والسنة، يعني الكتاب والسنة لا يرفضانهما، لا يرفضان هذين الخبرين، يعني لا يمتنع الأخذ بالحديث الأول، لا محذور في الحديث الأول ولا في الثاني. مو مثل مقامنا الآن، ليس في مثل مقامنا. قلنا حديث المرأة اليهودية يخالف الكتاب والسنة، أصلا يخالف أصل الكتاب والسنة وهو نبوة النبي صلى الله عليه وآله. تنزلا نقول هذا الخبر لا يخالف وذاك الخبر لا يخالف، كلاهما لنفرض هاتين الطائفتين من الروايات، سم المرأة اليهودية وسم عائشة، كلاهما يوافقان الكتاب والسنة، ولكن أحدهما يوافق العامة والآخر يخالف العامة، بأيهما نأخذ؟ يخالف العامة. قال الإمام عليه السلام في جواب هذا السؤال، قال: ما خالف العامة ففيه الرشاد. ما خالف العامة ففيه الرشاد. فتبين هؤلاء الذين يزعمون أنه لا بد من التقريب، لا بد من الأخذ بالمشتركات، الأخذ بالمشتركات، خلونا نتواءم مع العامة، نتواءم، نطبق وياهم، يصير آراءنا نفس آرائهم، ما يصير أكو خلافات في الآراء، نقرب وجهات النظر والعقيدة والأحكام وما أشبه. هؤلاء تبين الآن عند الجماهير الذين يسمعوننا أنهم يخالفون الإمام أبي عبد الله الصادق عليه الصلاة والسلام. الإمام ما أمر بموافقتهم، أمر بمخالفتهم. ما خالف العامة ففيه الرشاد، مو ما وافق العامة.
إذن هذه المؤتمرات التقريبية أقل ما يقال فيها ماذا؟ أنها ليس فيها رشاد. ليس فيها رشاد يعني شنو؟ يعني فيها سفاهة. إذا ليس فيها رشد، ليس فيها رشاد، يعني فيها ماذا؟ فيها سفه، فيها سفاهة. فالذين يشاركون في هذه المؤتمرات ضحكا على الذقون وخداعا لأنفسهم وخداعا للناس مجموعة من السفهاء. مجموعة من السفهاء. إمامك يأمرك بأن تخالفهم وأنت تنطلق بدعوى أني أريد أن أوافقكم. على ماذا؟ الإمام يقول ما خالف العامة ففيه الرشاد. ليش؟ لماذا؟ لأن ذلك دين منحرف. دين منحرف جاء على أنقاض السقيفة، جاء على أنقاض ماذا؟ بني أمية، بقايا الدين المنحرف الذي كونته زمرة المنافقين بعد استشهاد النبي الأعظم صلى الله عليه وآله، حشت هذا الدين بعشرات ومئات وألوف الأكاذيب والافتراءات والأوهام والخزعبلات والأساطير والتحريفات. فالعقل قاض قبل النقل. العقل قاض بأنك حين تعلم أن هذا المصدر، مصدر المعلومة هذه، هو مصدر أساساً مزيف، مصدر أساساً منحرف، العقل يقضي عليك أنك الأصل يكون في التعامل مع ما يأتي من هذا المصدر هو رفضه ومخالفته. يعني عيناً مثل ما نصنع نحن الآن مع أهل الكتاب. أهل الكتاب أديان محرفة، نفس الشيء. تكونت اليهودية من قبل زمرة من المنافقين بعد وفاة أو رحيل الكليم موسى عليه السلام. تكونت النصرانية من قبل زمرة من المنافقين بعد ارتفاع المسيح عيسى عليه السلام. فحين أتلقى أنا معلومة من هذين المصدرين، الأصل عندي ما هو؟ الأصل ما هو؟ أن هذا محرف، مزيف، مكذوب، إلى أن يثبت العكس، إلى أن يثبت أنه صحيح. وإلا الأصل ماذا؟ أخالف أنا الإسرائيليات، أخالف أنا النصرانيات. هذا هو الأصل، لأني أعلم أنه دين منحرف. نفس الشيء بالنسبة إلى البكرية. دين تكون من قبل زمرة من المنافقين بعد استشهاد النبي الأعظم صلى الله عليه وآله. فمن حيث الأصل أنا لا أتعامل مع مصادر أهل الخلاف على أنها صحيحة ويمكن التسليم بها، بل أخالفها ما أمكنني. هكذا أمرني إمامي، فضلا عن حكم العقل. هذا حكم نقلي ينضم إلى حكم العقل في هذا المضمار. لاحظ الإمام ماذا يقول. شوف كم مرة يؤكد، ترى 3 مرات يؤكد على مخالفتهم في نفس الرواية. 3 مرات. شلون؟ المرة الأولى السائل يسأله يقول خبران متعارضان، شو نسوي؟ الإمام يقول الخبران المتعارضان المشهوران الصادران عنا، شوف الفئة، الخبر الذي يوافق الكتاب والسنة ويخالف العامة خذ به، واترك الخبر الذي يخالف الكتاب والسنة ويوافق العامة. يعيد يسأله مرة ثانية، يقول له الخبران يوافقان الكتاب والسنة، مو أنه الخبر الثاني يخالف الكتاب والسنة، الخبران كلاهما يوافقان الكتاب والسنة. غاية ما هنالك خبر يوافق العامة وخبر يخالف العامة، يأكد عليه يقول له خذ بما خالف العامة، ما خالف العامة ففيه الرشاد. زين،
يعيد السائل سؤاله بصيغة ثالثة هذه المرة، يقول: فقلت جعلت فداك فإن وافقهما الخبران جميعا. الخبران جميعا وافقا العامة، شو نسوي؟ يعني عندنا خبران متعارضان عنكم يا أهل البيت، وكلا الخبرين موافقان لما يقوله العامة، فماذا نصنع في هذه الحالة؟ قال عليه السلام: ينظر إلى ما هم إليه أميل حكامهم وقضاتهم فيترك ويؤخذ بالآخر. شوف ايش قد يأكد على مخالفة العامة الإمام الصادق عليه السلام. شوف كم مرة على قاموس أصحاب ولاية السفيه مو ولاية الفقيه، وقاموس حزب الدعوة وأمثال هذه الفئات البترية المنحرفة طايحة الحظ ماكو، يصير الإمام الصادق عليه السلام أكبر طائفي كما يقولون عنه، على ميزانهم وعلى قاموسهم وعلى حساباتهم لازم الإمام الصادق عليه السلام يصير أكبر طائفي. إلى هالدرجة يأكد، إلى درجة أنه إذا خبران، وين وحدة المسلمين يا بطيخ؟ أنه خبران كلاهما يوافقان العامة لكنهما ماذا؟ متعارضان. الإمام عليه السلام يقول: شوف شنو اللي هم له أكثر ميلانا، الخبران هذان، الحكمان هذان، أيهما يميل إليه العامة، حكامهم وقضاتهم فقهاؤهم يميلون إلى هذا أكثر، يقول هذا تركه، خذ بالقول الشاذ عندهم، العكس سوي، ما خالف العامة ففيه الرشاد. وهذا الذي نصنعه، وهذا هو أصول الفقه، هذا هو علم الأصول.